مرحبا. معكم بيبر جنبك. اليوم بدي أحكي عن النهايات، وبدي أحكي عن السبب في دراسة النهايات. هذا هو الفيديو الثاني في هذا الموضوع، فبدي أحكي عن الموتيفيشن، يعني شو السبب إنه ندرس النهايات. limits motivation. واليوم بدنا نحكي عن إيش؟ المساحات. limits motivation 2. في الفيديو الأول حكينا عن الليمتس من ناحية حساب السرعة أو السرعة اللحظية أو ميل المماس أو التانجنت لاين instantaneous velocity والتانجنت لاين. هلا بدنا نحكي عن المساحات أو عن كيفية حساب الإزاحة إذا علمت السرعة مع الزمن. فإذا كان عندي التالي: سرعة ثابتة، أي suppose we have a car، سيارة بتسير moving with a constant، سرعة ثابتة. في تساوي قديش؟ مثلا 2 كيلومتر لكل دقيقة. طبعا سرعة عالية هي، إذا بتضربوا ب60 في 60 في البسط مقام تصير 120 كيلومتر لكل ساعة. طيب كيف نحسب المسافة؟ فالسؤال question what is the displacement أو المسافة المقطوعة من after مثلا نحكي بعد 2 minutes. displacement what is the displacement؟ خلينا نحكي displacement s. فشو بنحكي؟ s شو تساوي؟ v في t، السرعة في الزمن. السرعة قديش؟ 2 كيلومتر لكل دقيقة في دقيقتين، اللي هي ايش؟ 4 كيلومتر. طب إذا بدنا نمثلها بيانيا، عندي السرعة على المحور العمودي والزمن على المحور الأفقي، والسرعة تساوي قديش؟ 2 كيلومتر لكل دقيقة، وإحنا بدنا الزمن إيش يساوي؟ 2 دقيقتين. طب إذا لما نضرب 2 في 2 إحنا كنا يعني زي ما عملنا هون، إحنا عم نحسب المساحة. هذه المساحة اللي هي إيش؟ اللي هي الإزاحة، فهي تساوي إيش؟ اس. طيب هي الاس أو الإزاحة. فالمساحة تحت المنحنى هي الإزاحة. وخلينا نشوف تطبيق الثاني اللي هو السبب في دراسة النهايات. لو كان عندنا suppose، افترضوا انه v تساوي t تربيع زائد 1. طبعا مثال غير واقعي، السرعة ما بتقدر تضلها تزيد إلى ما لا نهاية. هذا الاقتران التربيعي بيزيد إلى ما لا نهاية لما الزمن يزيد إلى ما لا نهاية. طبعا بس خلينا نتغاضى عن هذه المشكلة عشان أبسط مثال هذا، وخلينا نشوف كيف ممكن نحسب الإزاحة أو المسافة المقطوعة. فهي عنا ال V، وهي عنا ال T، وهي عنا الواحد،
طبعا تي تربيع اللي هو زي تي تربيع زائد واحد اللي هو زي تي تربيع اللي بمر بالصفر، لكن رفعناه واحد فهو هاي الفي تساوي تي تربيع. له تكمل من هاي الجهة، بس احنا مهتمين فقط بالجزء اللي على اليمين اللي هو الزمن موجب. طيب، وأنا بدي أحسب مثلا المسافة بعد دقيقة، المسافة المقطوعة بعد دقيقة مثلا للتسهيل. ف what is s after 1 minute after t equal 1 minute or at t equal 1 minute. طبعا قلنا المسافة أو الإزاحة اللي هي راح تكون المساحة على الأقل في الحالة لما تكون السرعة ثابتة. لما تكون السرعة غير ثابتة ممكن نعمل التقريب التالي. ممكن ناخد فترات صغيرة من الزمن، يعني ناخد نقسم الفترة لفترات أصغر، مثلا 0.2 0.4 0.6 0.8 وهي واحد، وفي كل فترة إيش نعتبر السرعة ثابتة. هل يمكن؟ هو تقريب يعني كالتالي، يعني عماتنا نعتبر السرعة ثابتة في كل فترة من هاي الفترات. السرعة هون ثابتة، يعني شبيهة الخط الأفقي للسرعة اللي هو يعني هنا السرعة ثابتة على 2، فالخط الأفقي معناته أن السرعة ثابتة، معناته من الزمن 0 لمثلا 0.2 السرعة اعتبرناها ثابتة، ومن 0.2 ل 0.4 السرعة كمان ثابتة، وهكذا. طبعا قديش السرعة هون؟ يعني نحكي مثلا 0.2 0.4 0.6 0.8. السرعة هون قديش راح تكون؟ واحد. السرعة هون قديش؟ طبعا بنعوض 0.2 تربيع زائد واحد اللي هي 1.4 وهكذا. طبعا احنا ما بدنا نحط أعداد، بدنا نحط التقسيم هذا يكون متغير. خلينا نحسبها أول شي كأعداد للتسهيل، يعني 0.2 هاي 0.4 هاي 0.6 هاي 0.8. طيب، المساحة الارتفاع هون قديش يساوي؟ واحد. الارتفاع هون قديش يساوي؟ بنعوض، أيوه، لما t تساوي 0.2 الفي شو تساوي 0.2 تربيع زائد واحد اللي هي ايش 1.4. فالارتفاع هنا ايش خلينا نكتب بلون ثاني. مثلا طيب خلينا نكتب بالأخضر. فهذه واحد أي 1.4 وهذه اللي بعدها قديش 0.4 تربيع. 0.4 تربيع هي 0.16 زائد واحد 1.16. هذه بتكون 1.16. هذا الارتفاع شو يساوي؟ عوضه 0.6 تربيع اللي هي 0.36 زائد واحد 1.36 1.36
وهذا الارتفاع الأخير اللي هي 0.8 تربيع اللي هي 0.64 زائد 1 اللي هي 1.64. طيب اوكي، السرعة في الزمن تساوي المسافة، فهلا بدنا نحسب السرعة اللي هي 1 في الزمن اللي هو 0.2، بيطلع لي قديش المسافة اللي قطعناها في خلال زمن 20. ف 1 في 0.2 زائد هاي المسافة اللي قطعناها في زمن 0.2. هلا من 0.2 ل 0.4 زاد الزمن، ونضرب هاي الزيادة في السرعة اللي هي 1.4، بيطلع لي المسافة الزيادة في المسافة اللي هي 1.4 ضرب 0.2. طبعا في الفرق في الزمن، الفرق في الزمن في السرعة 1.16. أنا أظن إنه أخطأنا هون 0.4 تربيع 0.16 مظبوط، 0.2 تربيع 0.04 هون أخطأنا بالحساب، هذه 0.04 هلا بنمحيها. ف هذه 0.04 وهذه في هنا O. طيب اوكي، طيب هذه ايش؟ هماتنا نحسب المسافة اللي قطعناها في دقيقة واحدة، وصرنا قسمناها إلى عدة فترات، وفي كل فترة السرعة ثابتة، زائد اللي هي 1.16 في 0.2 في الفرق في الزمن، زائد 1.36 في 0.2 زائد 1.64 في 0.2، اللي هي تساوي، هذه كلها تساوي ايش؟ المساحة تحت المنحنى، على الأقل تقريب للمساحة تحت المنحنى، تساوي المساحة تحت هذا المستطيل وهذا المستطيل وهذا اللي هي تقريبا مساحة تحت المنحنى. طيب إذا جمعنا هدول مع بعض شو يساوي؟ الجواب يساوي التالي، خلينا نجمعهم: 1 زائد 1.4 زائد 1.16 زائد 1.36 زائد 1.64 ضرب 20 اللي هي 1.24 يعني كيلومتر وربع تقريبا خلال دقيقة. هذه هي المسافة المقطوعة displacement. طيب طيب هذا جميل. المشكلة إنه هذا تقريب، وإنه هاي مساحات المستطيلات. خلينا نكتبها هون ملاحظة. خلينا نكتبها بالأزرق. تقريبا هاي تقريبا اللي هي الاريا total area of rectangles، واللي هي تقريبا area under تحت المنحنى، المساحة تحت المنحنى under the curve y equal x square plus 1. طيب هلا احنا هاي المساحة حتى نحصل تقريب أفضل المساحة واللي هي حتساوي لي الإزاحة، بناخد مستطيلات أصغر، يعني بدل 0.2 مثلا ناخد 0.1، كل 0.1
نثبت السرعة على كل فترة من الزمن هاي اللي هي 0.1 أو 10، وبنحسب المساحة ونجمع المساحات بكون تقريب أفضل. طب ليش ما نصغرها إلى مثلا 0.01 وهكذا؟ ممكن ناخد تقسيمات أكثر فبيطلع لنا مستطيلات أكثر، وبصير تقريب أفضل وأفضل على هذه المساحات المفقودة، بتصير أصغر وأصغر وأصغر. طيب خلينا ناخدها بشكل عام. ليش ما ناخدها h بشكل عام، والh نعتبرها يعني الفرق في الزمن h واللي هو عدد صغير. هاي المنحنى مرة ثانية نرسم بشكل. طيب وعماتنا ناخد ايش؟ مستطيلات. وهكذا. هلا بدي اخد عذرا، بدي اخد الفرق في الزمن h. معناته اذا هي h هذه ايش؟ 2h زي 20 قبل شوي، هاي 3h، هاي 4h وهكذا، حتى نصل لإيش؟ للواحد. اوكي، ها للواحد. خلينا ناخد 3 نقاط هيك حتى نوصل للواحد. يعني هذا خلينا نمحي هنا، هذا ليس مستطيلا يعني. يعني هون في عدة مستطيلات في النص. طيب هلا نحسب هي الزمن، هي ليست إزاحة، السرعة. بدنا نحسب المساحة تحت المنحنى. خلينا ناخد هاي المستطيلات نشوف. طبعا المعادلة اللي هي ايش؟ y يساوي x تربيع زائد y يساوي ايش؟ t تربيع زائد 1، t تربيع زائد 1. هنا حطينا x تربيع، خلينا نظبطها. هي نحطها ايش؟ t تربيع. طيب شو المساحة؟ الاريا للمستطيلات طبعا اللي هي ايش؟ الارتفاع الأول قديش؟ اللي هو عند الصفر. إذا عوضنا الصفر تربيع زائد 1، هاي نحطهم هون. والله هيك مستطيل هيك نعبي فيه بعض الشغلات. t يساوي 0، v يساوي ايش؟ 1، t يساوي h، v شو يساوي؟ h تربيع زائد 1، t يساوي 2h، v شو تساوي؟ 2h تربيع زائد 1 وهكذا. فعنا ايش؟ مساحات المستطيلات اللي هي ايش؟ المستطيل الأول اللي هو الارتفاع اللي هو 1، هي من هون في h، ف 1 تايمز h زائد هذا الأول. الثاني اللي هو ايش؟ ارتفاع h تربيع، لما نعوض ال h هاي هون h تربيع زائد 1، ف h تربيع زائد 1 في قديش؟ في h زائد 2h تربيع زائد 1 في h زائد وهكذا. طيب ال h شو هي ال h هنا؟ قبل ما نحكي شو ال h خلينا نبسط. هاي شو تساوي؟ هلا ال h هذه ممكن اخذها كعامل مشترك إذا أردت، أو خليها ناخدها كعامل مشترك أسهل. فهي h ضرب، بضل عنا 1 هون زائد h تربيع زائد 1، هي 1
زائد اتش تربيع زائد، هي أخذنا الاتش هي عامل إلى الخارج، فبضل عنا إيش؟ واحد كمان زائد واحد زائد إيش؟ 2 اتش تربيع بتصير إيش؟ 4 اتش تربيع زائد اللي بعدها حتكون شبيهة بهي بس 3 عنا هون، فبصير عنا 1 زائد إيش؟ 9 اتش تربيع وهكذا. طبعا هذه مستطيل أو الثاني الثالث الرابع. طيب هذه بصير عنا إيش؟ اتش فيه 1 زائد 1 زائد 1 زائد 1. هلا على حسب عدد المستطيلات. طب خلينا نحسب شو عدد المستطيلات هون عشان ما حكينا. الاتش هون بدنا نكتبها هي بالاقتران. الاتش شو تساوي؟ اللي هي 1 مقسمة إلى عدد من الفترات، 1 على 2 1 على 3. بدنا ناخدها 1 على n. n إيش؟ اللي هي عدد الفترات. n number of rectangles. عدد الفترات أو عدد الفترات اللي هي هاي، أو عدد المستطيلات. طيب إذا جمعنا 1 زائد 1 زائد 1 زائد 1 n من المرات، عشان عدد المستطيلات هو n وكل واحد من هدول بيمثل لي مستطيل، فيطلع لي n زائد. بضل عنا إيش؟ بنجمع ال h تربيع زائد 4 h تربيع زائد 9 h تربيع. هذه زي متتالية، 1 متسلسلة سلسلة. 1 زائد 4 زائد 9. طبعا كلهم مضروبين بإيش؟ في h تربيع. شو ال h؟ اللي هي 1 على n، فنكتبها هي 1 على n في n زائد السلسلة هاي مضروبة في h تربيع. h تربيع هي 1 على n تربيع، فواحد على n تربيع في إيش؟ السلسلة هاي اللي هي 1 زائد 4 زائد 9 زائد، طبعا هي 1 تربيع زائد 2 تربيع زائد 3 تربيع إلى إيش؟ عددهم إيش؟ n إلى n تربيع. فرق بين ال n وال h. هلا كله n صار. شو يسوي هاد؟ هذا إذا ضربناه بهاي بتصير عنا 1، بختصره. إذا ضربنا 1 على n على 1 على n تربيع بصير 1 على n تكعيب. طب شو المجموع هذا؟ 1 زائد 4 زائد 9 زائد زائد، هذا المجموع له معادلة. خليني أكتب لكم إياها. لما نجمع تربيع الأعداد، يعني 1 تربيع زائد 2 تربيع زائد 3 تربيع زائد n تربيع، هذا شو يساوي؟ له معادلة اللي هي أنا لا أحفظها يعني، بس ممكن تلاقوها على الويكيبيديا. يعني n في n زائد 1 في 2 n زائد 1 على 6. طيب خلينا نحط هيك. طيب فهون معناته شو بنكتب؟ نكتب المجموع هذا شو يساوي؟ n في n زائد 1 في 2 n زائد 1 على قديش؟ على 6. اللي هو شو يساوي؟ 1 زائد 1 على 6 n تكعيب في، ممكن نفتح الأقواس هنا، n في n في 2 n اللي هي 2 n تكعيب زائد 1 في 2 n هو 2 n، 1 في n كمان n 3 n في n 3 n تربيع زائد
واحد في واحد واحد في n. إذا وزعنا بصير عندنا واحد زائد هذا بتصير 2/6 اللي هي 1/3 زائد، إذا ضربنا إذا قسمنا هون 3n على 6n بصير إيش؟ 1/2n. وإذا قسمنا n على 6n بصير زائد 1/6n. طب n هي عدد إيش؟ المستطيلات. n يساوي إيش؟ عدد number of rectangles. طيب إذا n راحت إلى اللانهاية if n increases يعني عدد المستطيلات بزيد to infinity يعني عدد المستطيلات بزيد إلى ما لا نهاية، شو بصير عنا؟ بصير عنا إيش؟ 2n 1/2n بتروح لوين؟ لما نقسم على عدد كبير كثير بصير عنا 0. ونفس الشي هاي 1/6n لما اقسم على عدد كبير كثير عشان n كبير كثير للانفينيتي راح كمان 0. معناته هاي بتروح للصفر، هاي بتروح للصفر، هاي هيك معناته هادي بتروح للصفر، هادي كمان بتروح للصفر. معناته اللي بضل عنا إيش؟ 1 زائد تلت اللي هو يساوي إيش؟ 4/3. هذه إيش؟ S displacement وهي نفسها إيش؟ area under the curve، مساحة تحت المنحنى. نرجع للمنحنى، هذا هو المنحنى اللي عملناه إنه قسمناها لفترات أصغر وأصغر وأصغر، صارت هاي مستطيلات أصغر وأصغر وأصغر، فالمساحات هاي مفقودة صارت أقل وأقل وأقل، وبالتالي صارت مساحة تحت المستطيلات تقريبا تساوي مساحة تحت المنحنى. إذا كملنا هاي العملية بتصير تساوي في النهاية تساوي المساحة تحت المنحنى. المساحة تحت المنحنى اللي هي الإزاحة، بما إنه المنحنى هذا يمثل إيش؟ السرعة مع الزمن. طبعا السرعة v السرعة مع الزمن. طبعا ممكن بدل تطبيق آخر، بدل السرعة يكون عندي القوة، وبدل التي يكون عندي إيش؟ الإزاحة. فالقوة ضرب الإزاحة اللي هي إيش تساوي؟ الشغل. وإذا كانت القوة متغيرة فبنفس المبدأ بنفس الطريقة ممكن حساب إيش؟ الشغل عن طريق ضرب القوة في الإزاحة على فترات قصيرة وجمع النتائج. يعني بهذا نكون غطينا موضوعين اللي هو أساس المادة. الموضوع الأول كان في الفيديو السابق اللي هو معدلات التغير اللي هو أو السرعة اللحظية. كان عندنا معدل التغير هو السرعة المتوسطة، وأخذنا تقريب عندما أخذنا فترة زمنية صغيرة حصلنا على السرعة اللحظية. وهنا حصلنا على المساحة أو الإزاحة لما يكون عندي السرعة. يعني في الموضوع الأول كان عندي الإزاحة مع الزمن، طلعت السرعة كمعدل تغير. هلا عندي معدل التغير هو السرعة،
وكاملته أو حسبت المساحة تحته حتى ألاقي إيش الإزاحة. وهدول الموضوعين اللي هم بسموهم التفاضل والتكامل، اللي هو بالإنجليزي differentiation اللي هو إيش differentiation اللي هو عندي ال S given S الإزاحة معطاة find V، أو اللي هو إيش rates of change معدلات التغير اللحظية instantaneous rates of change. طيب الانتجريشن أو التكامل، شوف هنا حطينا بدون الخط الانتجريشن هو given v find s، يعني السرعة معطاة أو معدل تغير الإزاحة معطاة، فلا الإزاحة أو المسافة من نقطة الأصل، فالسرعة معطاة يعني عكس التفاضل. هون الإزاحة معطاة لا السرعة، وهون السرعة معطاة أو معدل التغير معطاة لا الإزاحة اللي هي إيش قلنا مساحة تحت المنحنى areas. طيب فهو هذا محتوى مادة التفاضل والتكامل، هو الاشتقاق differentiation والتكامل integration. سنكمل إن شاء الله مع النهايات كيفية حساب النهايات وآلياتها، لأنه راح تطلع في كل المادة. وشكرا لإصغائكم، وإلى لقاء آخر.